سلام غزالاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جيتكم واحد الفيديو جديد اللي هو الشيوات اللي كنوجد في نهار الجمعه او روتيني نهار الجمعه انا عندي كانت البارح بصح ما وصلتش باش ننزل لكم الفيديو حتى اليوم. اول حاجه غادي نديرها بعد ما نضت الصباح وفطرت، غادي ندوز نوجد الغدا ديالي اللي هو غادي يكون طبعا الطعام باللحم والخضره. غادي ندوزو بالطريقه اللي كاملين الناس كتعرف ديرها. اول حاجه غادي ندوز نحط الزيت في الطنجره تاعي ونحط فيها اللحم نخليه يتقلى مزيان، واثناء اللي غادي يتقلى فيه اللحم انا غادي نقطع البصله ديالي. بعد ما تقلى اللحم ديالي غادي ندوز فيه جوج مكعبات ماجي كما غادي تشوفوا دابا، ومن بعد غادي نضيف عليه البصله اللي انا شلطتها وقطعتها قطع شويه كبيره. غادي ندوز دابا نحط المعطيشه اللي انا قشرتها وقطعتها مرصوصات ونخليها تقلى مع اللحم. في هذا الاثناء انا غادي ندوز نوجد الطعام ديالي. انا غادي دابا خديت كيلو تاع الطعام، زدت فيه معلقه كبيره نتاع الملح، جوج معالق نتاع الزيت، ودرت فيه كميه كافيه نتاع الماء، رطبته وخليته حتى كيتشرب هذاك الماء ديالو باش ندوز نفوره. انا غادي ندوز ندير لاطيان تاعي، معلقه نتاع الفلفل الكحل، معلقه كبيره نتاع سكينجبير، معلقه كبيره نتاع الخرقوم، وغادي نقليهم مزيان وغادي ندير فيهم واحد ربطه اللي فيها كرافس ومعدنوس وكزبر اللي بطهم هكا، ما غاديش نطحن فيها، وغادي ندوز نمرق مرق كافي. موراها غادي ندوز ناخذ الطعام تاعي اللي فورته الطفوره الاولى، غادي نفتحها هكا مزيان وندير فيه المعاود ونخليه حتى يبرد، ومن بعد نرجعه يتفور الطفوره الزوجه. هنا انا حطيت الخضره نتاعي كامله وغادي نخليها تطيب. في هذا الاثناء اللي غادي تطيب فيها الخضره نتاعي غادي ندوز نوجد الحرشه اللي كنعمرها بالكفته والفلفل والشامبينيون والبصله. انا سبق وجدتها معكم قبل، غادي نخلي لكم الرابط تاعها في الديسكريبشن تحت، ويلا نكمل الفيديو.
هذه هي حاجه نتاعي بعد ما طيبتها ووجدتها غادي نخليها على جنب، وغادي ندوز نوريكم الشكل النهائي ديال الطعام تاعي كما قلتوا في الفيديو. هنا درت كل واحد طبسي بوحدو. كاين اللي مكيعجبهش الخضره، كاين اللي مكيعجبهش الحمص، راكم عارفين كل واحد شنو كيعجبه. موراها انا غادي ندوز نوجد لكم كرواسون بعجينه سهله وكيخرج فيه طبقات لداخل جدا رائع. كنحتاجوا لهذا الكرواسون هذا 300 ملي نتاع الحليب، معلقه كبيره نتاع خميره فوريه، عندنا معلقه كبيره نتاع سكر فاني، عندنا 4 نتاع المعالق نتاع السكر، عندنا بيضه واحده اللي غادي ندير البيض في الخليط لداخل ونصفر للدهن، عندي 75 ملي ديال الزيت، وعندي 600 غرام تاع الدقيق. انا غادي نضيفها بالتدريج وغادي نقول لكم في النهايه شحال خديت نتاع الدقيق بالضبط. اول حاجه كنديروها كناخذوا الفاني، السكر والخميره وكنضيفوا عليهم الحليب اللي كيكون دافي طبعا، وغادي نخلطوهم نخليوهم يختمروا شويه. بعد ما اختمرت معايا غادي نضيف فيها عليها الزيت، غادي نضيف عليها بياض بيضه، نضيف عليها قليل ديال الملح، وغادي نخلطهم مزيان. ومن بعد غادي ندوز نبقى نضيف الدقيق بالتدريج. العجينه تاعي خصها تكون لينه وكتلصق شويه. انا هنايا فاش خلطتها خدات لي تقريبا 600 غرام تاع الدقيق قل 4 تاع المعالق، يعني اللي بقات لي من هذيك 600 4 تاع المعالق كبار تاع الدقيق. غادي نخلطها مزيان ومن بعد ندوز نخليها تختمر مده تقريبا 30 دقيقه حتى 35 دقيقه. هنا دوزت خطات الشوكولاته اللي غادي نحشي بها كرواسون داخل، وبعد ما اختمرت العجينه ديالي فرقتها على 3 واخذت اول قطعه مدتها هكا مزيان، وغادي ندهنها بالزبده اللي انا ذوبتها، ندهنها مزيان ما نخليها حتى شي بلاصه. ومن بعد غادي نطويها كما كنطوي الملوي عادي، يعني كنطويها من هاد الجهه ومن بعد غادي نطويها من الجهه الاخرى عاود نمددها، بعد نزيد نطويها مره اخرى ونديرها في الثلاجه او كونجيلاتور لمده 10 دقائق. ومن بعد كنطلعها وكنعاود نفس العمليه، كنمددها وندهنها بالزيت بالزبده سوري، ونطويها ونرجع ندخلها كونجيلاتور. انا هنايا فاش رشيت الكونتر نتاعي رشيته بمايزينا، ما ترشوش بالدقيق لانه حنا بغينا نحافظوا على القوام تاع العجينه هكا انه لينه. فغادي نخليكم مع تتمه الفيديو. هنا بعد ما سليت المرحلتين ومدت العجينه نتاعي غادي ندوز نقطعها ونشكلها على كرواسونات. غادي ناخذ اول قطعه كندير فيها واحد الفتحه صغيره لتحت، كنحط فيها الشوكولا وكنلويها بهذا الشكل هذا، كنلوي وكنمدد العجين، كنلوي وكنمدد العجين. كملوا معايا الفيديو. من بعد كنرجع نخليهم يختمروا
فاش كيختمروا مزيان كندهنهم بالبيض وكندخلهم للفران. كنكون انا مشغلاته قبل على درجه حراره 190 حتى كيطيبوا كيوليو بحال هذا الشكل هذا كما كتشوفوا، طريين وخفاف وكيجيو لذاذ بزاف بزاف. انا غادي نفتح دابا معكم وحده باش تشوفوا العجينه الداخل كي دايره. صدقوني البنات كتجي رائعه، كنتمنى تجربوها وتردوا لي الخبر في التعليقات نتاعكم من تحت. حبيباتي لنهاية الفيديو ما تنساوش تشتركوا في القناة إلا كنتو جداد وتفعلوا جرس التنبيه باش يوصلكم الجديد نتاع الفيديوهات. وإلا عجبكم الفيديو نتاعي ضغطوا لي على لايك وخلوا لي تعليقات زوينه لتحت، ونقول لكم مع السلامه وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله.